السلام عليكم، مرحبا بكم أحبتي في قناة غاوي الطيور. أتمنى أن تكونوا بأتم الصحة والعافية. أما بعد، فيشرفني أن أقدم لكم الحلقة الأولى من سلسلة التغذية للكناري، وفي هذه الحلقة جعلت الجرجير محورها، فأرجو أن تنتفعوا بها وأن تنال على رضاكم، وأني لا أبتغي إلا أن تعم الفائدة على الجميع وليس أجري إلا على الله، وهذه رؤيتي أضعها بين أيديكم، وإني لا أفرض على أحد منكم هذه الرؤية، فخذوا ما ينفعكم ودعوا ما لا يرق لكم. وأعلم تمام العلم أن بحثي طويل، فمن أراد التعلم أن يكون صبورا، ولكل مجتهد نصيب. أما بعد، فللجرجير أسماء كثيرة كالكثأة والقرى والكتأة والإيهان وقرة الماء والكرنوش والحارة، وله أسماء كثيرة. فالجرجير والكناري له قصة عشق لا تنتهي، فيعتبر الجرجير للكناري من الأصناف المهمة ببرنامج التغذية، ويحتوي على العديد من الفيتامينات والأملاح المعدنية، وهو غذاء جيد وممتاز للكناري، وله دور ممتاز جدا بإزالة الشحمة والخصوبة والإحماء، وكثيرا ما أقدمه لطيوري، ويمكن تقديمه لجميع أنواع الطيور تقريبا. بمرحلة القلش أو غيار الريش يمكن تقديمه مرتين بالأسبوع. بمرحلة الراحة يمكن تقديمه مرة أسبوعيا. بمرحلة التجهيز لموسم التزاوج يمكن تقديمه خلالها مرة كل 3 أيام. بمرحلة التزاوج يمكن تقديمه كل 3 أيام. بمرحلة حضن البيض يمكن تقديمه بتدبر وبكميات بسيطة جدا مرة واحدة بالأسبوع. بمرحلة وجود الأفراخ يمكن تقديمه مرة كل 5 أيام وبتدبر وبكميات بسيطة. يمكن تقديمه للفراخ بعد فطامها مرة كل 10 أيام. أما عن طرق تقديم الجرجير، فيمكننا تعليقه بقفص أو وضعه بوعاء داخل المشربية، ويمكننا فرمه مع الفجل أو الخس أو القرنبيط أو البروكلي، ولكن الأفضل تقديمه كما هو وعدم فرمه. كما يمكن تقديمه مرتين بالأسبوع دون خوف، وبكل أيام السنة، وبكمية معتدلة وغير مبالغ فيها. أما عن فوائد الجرجير للكناري فهي لا تعد ولا تحصى. يساعد على التجهيز في التزاوج، ويساعد على تقوية التغريد، ويساعد على التخلص من الشحمة، يساعد على بقاء الكناري نشيطا، ويمنحه مناعة كبيرة من العديد من الأمراض. ويعتبر الجرجير من أهم المصادر الطبيعية لتوفير المعادن والفيتامينات بشكل طبيعي وبدون أي أعراض جانبية. وبعض المواد التي يؤمنها الجرجير وهي كثيرة، فهو غني بالحمينات خاصة بالفيتامين ج، وغني بالمعادن. كما يحتوي بذور الجرجير تحتوي على الكثير من الفوائد للأشخاص الذين يودون. وبعض المواد التي يؤمنها الجرجير وهي كثيرة، فهو غني بالحمينات خاصة بالفيتامين ج، وغني بالمعادن. كما يحتوي بذور الجرجير تحتوي على الكثير من الفوائد للأشخاص الذين يودون. أما عن حول تقديم بذور الجرجير للكناري، فبذور الجرجير هي بذور صغيرة جدا أصغر من حبة السمسم، فهي تصل إلى ربع حبة السمسم، وأعتقد أنها لم تصلح أن يتناولها الطائر كحب، ولكن أعتقد أنه يمكن طحنها ووضع كمية صغيرة منها على خلطة البيض المسلوق، وسوف توفي بالغرض. وللعلم يسميها البعض بالتقاوى أو التقاوي، والبذور واحدة، ولكن تختلف التقاوي عن البذور بأن التقاوي تكون أكبر حجما قليلا، وفائدة ذلك حين توضع على الأرض وتعطي أحسن نبتة، ولكن البذور تقوم بنفس الغرض، ولكن في بعض الأحيان تكون هنالك حبوب صغيرة، وبالتالي تكون النبتة ضعيفة بعض الشيء. أما في حالتنا بالنسبة للتغذية فلا يوجد فارق، والله أعلم. وأكرر، أنا لم أجرب بذور قبل الآن، فما رأيكم أنتم في هذه الخلطة بالنسبة للحبوب؟ نهاية لا يسعني إلا أن أشكركم على حسن سماعكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس
ليصلكم كل جديد من قناتنا قناة غاوي الطيور، وشكرا لكم.